بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية واحد السؤال هو جد مشهور وربما يكاد يؤرق الناس، ربما يأرقهم، كاين اللي كيضايقوا، كاين اللي ربما يلوث لي الافكار ديالو. هذا السؤال هو ماذا يقول الناس؟ هذا الشخص هذا ربما كيعيش واحد الحاله انه دائما هو في واحد الحساسيه مفرطه تجاه الاخرين، ربما كيفكر فيهم بواحد الشكل غير طبيعي، ربما يعيش دائما تحت رحمتهم، فإلا قالوا هو راه زوين راه زوين، الا قالوا خايب فربما هذيك الليله او ربما هذيك الايام كلها ما يبقاش العيني ديالي يشوفوا النعاس. طيب هنا ربما هذا الكلام قد يكون مضحكا، الشخص ربما قد طور هذه الحاله ديالو، ربما يجي ربما يبغي يدخل لواحد العمل، ربما يقدم على واحد مشروع معين او علاقه معينه، لكنه لن يستطيع ذلك لانه فقط خائف من الناس. السؤال هنا قبل ما نبداو في الموضوع هو واش هاد الناس هادو كيجتمعوا عاد كيقولوا هاد الفكره، او ان هؤلاء الناس كيفكروا بواحد الطريقه واحده اللي كيهموا هاد ما سنناقشه في هذا الموضوع. يبقى معنا حتى اخر الحلقه. إذن في البداية سنحاول المرور على بعض السلبيات حتى يمكن الإنسان أو يتمكن هذا الإنسان أنه يجتنبها باش ما يوقعش في حبال في شراك هذا المشكل هذا، وهو الاهتمام بشكل غير طبيعي وزيادة عن اللزوم بالآخرين أو بالناس عموما. إذن طيب هنا أول هذه السلبيات اللي خصنا الإنسان ينتبه لها هو أنه قد ما اهتم بالآخرين بشكل غير مفرط، فأن هذا الإنسان فأنه كيفرط في الحرية ديالو وكيفرط في الاستقلاليه ديالو اللي عطاها ليه الله تعالى سبحانه. فالله جل وعلا عطانا واحد النوع من الحريه وواحد النوع من الاستقلاليه باش اننا حينما نبغيو نشؤوا واحد القرار ولا نبغيو نقوموا بواحد الاختيار فاحنا هما المسؤولين رقم واحد في هذه القضيه هذه، فاحنا اللي كنختاروا وحنا اللي كنقرروا. فالمسلم خصو يختار بشكل واعي داك الشيء اللي بغى يقدم عليه، وبالتالي فانه ما كيعنيش هذاك الطرف لما غير عليه واحد التعليق او ربما يدير عليه واحد التحقيق. فببساطه فان الانسان قد ما انه فرط، قد ما أنه اهتم بالآخرين بشكل مفرط، فإنه سيترك هذه الحرية وهذه الاستقلالية اللي منحه الله تعالى إياها. المسألة الثانية أو القضية الثانية وهو أن هذا الإنسان إلا هو فرط كثر من الاهتمام بالآخرين فإنه كيبعد على الذات ديالو. طيب شنو هي الذات هنا؟ هذه الكلمة وهذه الكلمة دي ديما كنسمعوها وما كنفهموهاش. الذات هنا المقصود منها هي الروح، هي هذيك النور اللي خلق الله تعالى فيك. فكلما كنت انت قريب من هذا النور هذا الا انك تكون قريب من مولاك، او ربما تنفتح لك بعض الابواب ديال مولانا، وانك قد تكون في بعض الاحيان في واحد الحاله اللي كيقولوا اهل العلم انك تكون غايه في الاتميه وتكون من الكمل ديال الرجال. ربما يفتح لك الله تعالى بواحد النوع من التفرس في القضايا، ربما يتفتح لك الله بعض الابواب ديال الابداع، ربما الى غير ذلك من الامور، وربما قد تلقى بعض الاشارات من الله تعالى. قول النبي عليه الصلاه والسلام: استفتي قلبك ولو افتاك المفتون. طيب هذا الحديث هو موجه للصادقين خاصه. الانسان حينما كيشتبه عليه الحلال من الحرام قد يكون كيظن بان واحد الحكم راه حلال وقد يكون حراما، فيشتبه عليه الامر فيقول ودي شنو غادي ندير. فحينما يعود الى قلبه كيعود للقلب ديالو كيوجد هذيك الاجابه. المقصود ليس الرجوع الى القلب معناه انك تبدا تاخذ الاحكام بالتشهي، وانما انك اذا كنت صادق فانك حتما الله تعالى سيهديك الى الصواب. القضيه الثالثه هو ان هذا الانسان اذا كان مهتم او كيهتم كثير باراء الناس فانه غيعيش دائما في قلق واضطراب وارتباك بواحد الشكل دائم، لان الناس اولا هم غير متفقين وماشي على وزان واحد. والمسألة الأخرى هو أنك مهما حاولت في إتقان واحد العمل وكنت مهووس بآراء الناس فإنك لا شك أنك أنك لن تدرك شيئا، لأن إرضاء الناس غاية لا تدرك، كما أن إرضاء الرب سبحانه غاية لا تدرك. فالناس دائما إما غيكونوا حامد وذام، إما واحد كيبغيك واحد للأسف سيبغضك كيبغضك. طيب إذا لا ننسى قصة الراكب مع الحمار أو الراكبين مع الحمار، أنهم حاولوا يديروا جميع الصور. كينزل الأب، أن الأب كان هو الولد ديالو، فالأب كينزل من الحمار كيخلي الولد ديالو تيقول الولد راه عاق.
طيب كيطلع الاب كينزل الابن تيقولوا راه الابن راه هذاك الاب ما فيش الرحمه لولده الى اخره، فبقاو كيديروا جميع الطرق لكنهما لم يسلما من الحديث حتى نزلوا من الحمار ومشاو بالجانب ديالو، وهكذا بقى الحمار غادي بوحدو وبقاو راكبين على الطريق. فهذا هو قمة الجنون. اولا ينبغي على الانسان ان يكون مسؤولا. هذه القرارات اللي كيتخذ الانسان وهذه الاختيارات اللي كياخذ الانسان في حياته ينبغي ان يكون كيعلم لا على المستوى ديال العلاقات ديالو مع الناس او على المستوى ديال الايمان. يعلم هذا الانسان ان الله تعالى غادي يسول على هذاك الاختيار وعلى هذاك القرار، على هذاك القرار اللي خاض في الحياه ديالو. فحينما ياخذ هذاك القرار فانه لا ينبغي ان يكون لا متاثرا ولا مؤثرا في غيره، فالقرار يهمه اولا واخرا هو. اذا ينبغي ان يكون اختياره هنا بشكل واعي، بوعي تام، وبالتالي لن يضره كلام الاخرين. طيب الامر الثاني ينبغي على الانسان كذلك ان يكون صادق، تكون يده صادقه. هذا الانسان قبل ما يتجه للعالم الخارجي، قبل ما يقوم بواحد العمل تجاه الناس، ينبغي ان قبل ما يدير هذه العمليه دي انه يعكس النظر ويشوف بالداخل ديالو علاش هو كيقوم بهذاك العمل. شنو هو الدافع الاساسي وشنو هي الاراده ديالو وسط من القلب ديالو، هو غادي يعلمها وما غيعلموهاش الناس. اذا طيب الا كانت الاراده ديالو سليمه وكان القصد ديالو هو الله تعالى والخير، لا شك انه مهما يكون انتقادات الناس اليه فانها ما تضروش وما غادي ليه حتى شي مشكل. طيب الامر الثالث خاصو يكون هذا الانسان واثق من نفسه. بمعنى انه واثق من نفسه انه ما يكونش كيتسنى ان الفكره غيصحح عليه واحد اخر او غادي يزيد في المعنى ديالها اللي هو باش يكون هو صاحبها. اذا دائما يكون مقتنع بان الفكره اللي قال انها راه صحيحه، وبالتالي لا يهمه هذه الافكار اللي ربما هي غتضر او ربما غادا تجي بشكل ظالم له او تجاهه. الامر الرابع هو ان هذا الانسان هذا ما خصوش يخاف من الفشل وما خصوش يخاف من الخطا، لان الفشل والخطا منهم كنتعلموا حنا. اذا طيب الا كان الامر كذلك فهذا الفشل والخطا كيولي حقك، اي من حقك انك تفشل ومن حقك انك تخطا. اذا الا كان الامر كذلك فلا ما غيبقاش لك في هذا الخطا وفي هذا الفشل الا الاستفاده منهما.